السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم على قناتي حواء ديزا تي في. هذه قناتي الجديدة الاحتياطية، مرحبا بكم فيها. اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس. اليوم راح نشارككم مشترياتي من ال cosmétique ومشترياتي من الأواني مع الأسعار أكيد. يعني شريت واحد الصوالح، بيجاما، cosmétique، يعني أشياء هكذا بغيت نبارطاجيهم معكم باش حتى نتوما تدوا فكرة، وأكيد مع الأسعار. إذا عجبكم هذا النوع تاع الفيديو ونبقى دايما ندير لكم منه، كثروا اللايكات ووصلوه لاكبر عدد، وهكذا انا نعرف انه يعجبكم هذا النوع تاع المحتوى ونبقى نشارككم دايما مشترياتي. بسم الله نبدو في الفيديو. اولا عندي هذا الغسول تاع ابو سعد، هو جل لتنظيف الوجه، يوحد لون البشرة ضد البقع الداكنة، ممتاز، ينقي البشرة ويبيضها ويرطبها. واللي عجبتني فيه هاد الفرشاه تاع السيليكون، يعني تضغطوا عليه ويخرج لكم رغوه، وفي نفس الوقت بهاد الفرشاه تغسلوا بشرتكم، ينظفها بعمق. سعره 90,000. شوفوا من بعد راح ندير لكم فيديو واحدة تاع روتين بشره مع مرطب وكيفاش تستعملوه بالتفصيل وكيفاش يعني تجربتي معه. هنا ما راحش نهضر عليه بزاف باش ما يكونش الفيديو طويل. عندي تاني هذا صابون حليب الماعز، يدير 25,000، يبيض وينقي البشرة ويصفيها. سبق وشاركته معكم بزاف وهدرت عليه. اذا ما قدرتيش تشري هذا الجل تاع 90,000، شري غير الصابونه تاع ابو سعد ب25,000 تاع حليب الماعز. والفيديو هذا والله غير شريتهم بدراهمي، ما كاين اعلان لحتى ماركة. شريت هذه فرشاه لتقشير القدمين، هذه شريتها 15,000، يعني فيها 4 جهات. déjà كانت عندي واحدة تكسرت، عاود شريتها لانه تقشر وتنظف الرجلين مليح. شريت هذا ال porte-monnaie لقيته غير 30,000، سعره كان بزاف رخيص وعجبني، جاي cute. مولف نلقاهم غير 70,000 و75,000، هذا 30,000. لقيت عند واحد ال cosmétique هكا في واحد السلة مرمي، اديته مباشرة. كما قلت لكم شريته ب30,000، جاي بزاف شباب. شوفوا لي الشكل تاعه. اذا عجبكم تاني الفيديو بارطاجوا الفيديو مع صحاباتكم. شريت هاد المنقوش هذا شريته لبنتي. شوفوا انا ما نفرقش بين ال acier وبين ال plaqué، المهم شريته لها باش نديره لها كي لحت لها الذهب. كيما على بالكم مين يكونوا يقروا كاع ما تقديش تعسيها، وانا déjà كل خطره طيح لي واحد، حتى الفضة مرة درت لها الفضة وطيحاته. المهم شريت هذا 20,000 نديره لها غير قيس باش ودنها ما تتغلقش. وشريت هاد المرطب تاني بزاف شباب تاع ليساز، راه داير حاله. شوفوا هاد المرطب عجبني، كنت نرطب بروديرما تاني شابه وهدرت عليها بزاف في قناتي، لكن حاليا راني ندير هادي تاع ليساز. هادي لونها وردي للبشرات يعني الجافه والعاديه، ولي لونها كاينه كيفها ليساز بصح لونها ازرق للبشرات الدهنية والمختلطه. المهم سعرها 40,000. إذا كنتي تحوسي على مرطب شباب يرطب وينعم البشرة وبشرتك تمتصها بسهولة وتقدري ديريه في النهار وفي الليل، ننصحك بهذا المرطب تاع ليسا. واللي عجبتني فيها انه فيها زيت اللوز وفيها الفيتامين E وما تحرق الوجه ما والو، بالعكس هي sans parfum. المهم البنات بزاف هايلة هاد المرطب. من بعد نهضر لكم عليه ولا ندير لكم روتين خاص للبشره مع غسول كيفاش تستعملوها، ونزيد نشارككم اكيد تجربتي. وهذه كريم ليساس كانت دير غير 35,000، بصح هاد الخطرة كي شريتها لقيتها 40,000، على بها حوسوا مليح قبل ما تشرو. شريت هاد القرعة عجبتني، هذه قرعه ولا ما على باليش كيفاش نسميها. المهم ندير فيها الزيوت ولا هكا كاش وصفه ونمررها على شعري وخاصة على الجذور، ويعني تساعدني تسهل عليا الاستعمال. اذا لقيتوها شروها، دير وقيله 20,000. شريت هاد ال lipstick تاع هدى بيوتي بزاف شباب، شريته 25,000. انا دايما نبغي هاد الالوان اللي جايين nude، يعني تقريبا الالوان كاع اللي عندي دايرين كيما هكذا. هادو اقراص القطن لازالة المكياج اكيد، شريتهم 15,000. معجون الأسنان تاع الصغار 18,000. شريت هاد البخاخ او الرشاش تاني، هذا ديروا فيه toner كيما toner تاع اكليل الجبل والقرنفل والاعشاب هكا وترشوهم على شعركم. هذاك يعني هذوك les toners اللي يعالجوا تساقط الشعر ويطولوا الشعر. شريتها وقيله 10,000. انا هاد الصوالح يعجبوني كيما قلت لكم، يسهلوا عليا الاستعمال. شريت هاد البيجاما، كنت déjà شريت واحدة قبلها لونها اسود وبارطاجيتها معكم. شريتها الاولى شريتها 70,000، وهذه هاد الخطرة شريتها 60,000 في اللون يعني ال pink، جاية بزاف شابه، جاية يعني قطنيه، وكي تلبسيها تجي لاصقه ومريحه. راني déjà راني لابسه هذيك لي لونها اسود وبزاف عجبتني، على بها عاود شريتها ومازال نزيد نشري واحدة اخرى. المهم كيما قلت لكم، خطره شريتها ب70,000، وخطره هاد الخطرة لقيتها ب60,000، وشفتهم يعني راهم يباعوا، تلقاهم يتباعوا partout وبزاف راهم حاطينهم. وشوفوا كيفاش تجي بزاف cute. شريت هاد les nappes، شريتها يعني للطاوله تاع الصاله، شريتها 60,000. بصح شوفوا جاي يعني هاد les nappes جاية غليظة كيما حنا نقولوا، ال tissu تاعها شباب. ها هي، اكتبوا لي في الفيديو الحاجة اللي عجبتكم، يعني كل واحدة تكتب لي واش عجبها في المشتريات. شريت ثاني، الان راح نشارك معكم المشتريات تاع الاواني. شريت حاجات يعني خفاف mais راح نزيدهم يعني باش تدو فكرة. شريت هاد الصينية وقيله 40,000، ندير فيها الكرنطيطه اللي هو الكاران ولا كراتان ولا هكا كاش حاجة. déjà كان عندي واحد كبير بصح حسيته شوية تبهدل، قلت نرميه ونشري واحد جديد وصاي. مرات التجديد تاني مليح في المطبخ، يكونوا هكا حاجات يكحالوا ولا يتبهدلوا، اللهم ترميها وتشري حاجة جديدة ونقيه. يعني واصلا يعني هاد الحاجات ماشي غاليين. شريت هاد تاني صينية تاع بيتزا وقيله 50,000. المهم شوفوا هاد الاواني وقيله كاع جاتني واحد 200,000، ما جاتنيش حاجة كبيرة. شريت هذا تاني ندير فيه بسكوي يعني حبه كبيرة، ولا ندير فيه تحلية، هذيك التحلية اللي تجي كيما une tarte، هي تحلية. هذا هو شريته وقيله 45,000 ولا 50,000. شريت ثاني واحد المقله صغيرة، شريتها 40,000 باش نطيبها هكا نقلي فيها حاجة خفيفة، بيض ولا حاجة خفيفة كي نكون وحدي ولا. وفقط هادو هما المشتريات تاع الاواني على ما اظن. كيما قلت لكم يعني ما جاتنيش بزاف. شريت هاد les sous-vêtements 20,000 وجايين coton. شريت 3 باش يعني نبدل لهم، مرات كي تجي تلبسيهم ما تلقيهمش، ما على باليش كاع وين راهم يروحوا، فشريت 3 وجايين اكيد جايين coton. شريت تاني هاد الكاس، والله ما على باليش عن، المهم رفدته وصاي، تاع يعني ماشي تاع زجاج، تاع بلاستيك. شريته وقيلها 7000 ولا حاجة ولا اقل. وفقط هادو هما المشتريات، نتمنى يكونوا عجبوكم وتكونوا ديتوا افكار. شاركوني في صندوق التعليقات الحاجات اللي عجبوكم، واي استفسار ولا كاش حاجة اكتبوا لي يعني نجاوبكم. ومرحبا بكم في قناتي، وان شاء الله من بعد نشارككم الروتين للبشره، يعني كيفاش تستعملوا هذاك الغسول والمرطب ونهضر لكم عليهم اكثر. وفقط هنا وصلت الى نهاية الفيديو، تهلاو في رواحكم ومع السلامة.